لك اللي اجره كبيرة ايره كبير. ما بعرف انت شو رايك انت؟ اعطينا رايك. قد ايه نمرة انت اعطينا رايك. الكلمة واحدة بتقول لك ايش حسب نمره اجرك انت. شو رايك انت؟ نمرة اجرك. اعطينا رايك يا دلال، قد شفت اذا بربرات اجران طوال واجران صغار؟ اعطينا رايك اذا هذا الموضوع صح، الاجر الكبيرة اللي بتحدد لك انه زبره طويل، هذا الموضوع صح ولا خاطئ؟ ما لحظة شوي خليني مخمي. مخمي شو كسخت هالدايت اللي عمليته. ايه شو رايك انت؟ شو رايك؟ قال بيقولوا انت بدي اسالك كم سؤال، الاجر طويلة زبره معناتها طويل ولا قصير؟ بيقولوا مقتريتهم. هات لنشوف. مزبوط. والقصير زبره طويل ولا لا قصير؟ بيقولوا القصير اوقات زبره طويل. بيقول لك كل قصير في الدنيا فتنة. شو يعني؟ يعني كل قصير بالدنيا، بهالدنيا مخلوق فتنة. كيف يعني؟ شو يعني؟ بيفتن؟ يعني زبره قد راسه. لا. اي والله. يعني القصير بتقولي مير اكثر من الطويل؟ اي. معقولة؟ والله. هلا انت شي مرة جاي لعندك واحد قصير وايده طويل؟ ريبال حبيبي لاقيني بميكونوس ان شاء الله، ميكونوس بكره. هلا محجزه بالليل وبكره مسافرة ميكونوس. هلا اسالك سؤال يا دلال، انت شي مرة جاي لعندك واحد قصير وزبره طويل؟ كثير. طب اجى واحد طويل وزبره قصير؟ ها؟ اجى لعندك واحد طويل، حطيت القصير اداء اي احسن، الطويل ولا القصير بتحسيه؟ خلينا نشوف العالم، نشوف اداء اي احسن لنياكي، الاداء القصير ولا الطويل؟ بنيك اكثر واللي بضله مده طويلة. حكمه حكمه. هي شو قالوا لك؟ عم بسألك أنا لإلك، أنت شايفة زبربرات خير الله، أنت اللي تقول القصير ولا الطويل؟ بتفضل القصير بالتخت ولا الطويل بالتخت؟ وبرات التخت بتفضل الطويل والقصير برا بالشارع؟ أعطينا أنت رأيك. ايه لا بدك تقول لي قد ايه الطول. بقى يا اختي طوله متر متر و90 وطالع، والقصير طوله متر و65 ونازل. okay okay. متر و95 حلو يظهر معي. okay. ومتر و80 حلو يا انا عم بعطيكي متر و95 وطالع ومتر و65 ونازل، شو بتفضلي بالتخت؟ المتر و95 وطالع ولا المتر و65 ونازل؟ هذا السؤال. شو بدك بالمتر و80؟ فوتيني بالمترات انت. لا متر و65 ونازل. شو بتحسي بالمتر و65 ونازل اكثر من المتر و95؟ بالتخت عم نحكي نحن بالتخت. على رأي رفيقتي علشت الله يذكرها بالخير. ايه. بتقلي كل قصير بحيش. بدقدق اكثر يعني. يعني بتحس القصير لما يقعد ينام فوقك او يركبك عنده دقه اكثر من الطويل، لو الطويل صعب يشوف. يعني الطويل يمكن بس تعدي عليه ويوقف وبس هيك مثل الرجل الآلي. على فكرة اليوم بيحمل القصير اكثر من الطويل يعني. اليوم الثاني يعني نحن معلقين من هون من الزلاعيم، اليوم الاثنين. حلو. معلقين انا وياك بزلاعيمنا اليوم. طب ليش الوحدة بتستحي من القصير وبتنتاك منه بالتخت؟ بتستحي تمشي برا وبتجيبه لعندها على البيت. انا بدي افهم، في صبايا كثير بيعملوا هيك، بيشتاقوا على القصير بالتخت اللي متر و65 ونازل، بس بالشارع ما بتمشي معه. انا بمشي وراسي مرفوع. طب ليش اكثرية الصبايا بينتاكوا من القصير، بينبسطوا معه بالنياكي اكثر من الطويل وما بيظهروا معه، وما بيظهروا معه، بيستحوا. ليش بيستحوا؟ لانه بنات شرموطه. تستحي هي احمد شوقي سمعتها او شيء يعني. ايه قال ما بت... قال ما قال تعال عندي على البيت بس ما تظهر معي. حلو. ليش مش الله خلقه للقصير يا بنت الشرموطه؟ بس هو عنده قدره بالتخت اكثر من الطويل عم تقولي. هلا انا بظهر معه. ما بتستحيش لو اطول منه، لو شو اسمه بتستحيش، بتمشيه على جنبك هيك عادي يعني. ببين امه. بتنبسطي اكثر؟ وليش الصبايا بيقول لك الطويل رهيب، الطويل رهيب؟ قال عشو بيقولوا لك؟ وحياة هالنعمه. انا خلص اذا بده يضلوا حد هيدا خلص. اخت هالنعمه حينتك اختها هالنعمه بما اكلتي فيها خمله. وهيدا النعمة مص نزلي اكل ومصمصه وبصبصه ولحقتني دايت. ايه يا حول الله على النعمة. ايه كملي. مرة جبت واحد قصير بتركيا. ايه. قديش class. ايه. عزمني. ايه. واخدني سهرة. ايه. وسهرني. ايه. واللي بدي اياه. ايه. واخر قال كلي ومسحب شعرك علي عم بيقول لي. ايه. حتى يشوف بزازي اخو الشرموطه. كله كمان يتفرج على بزازك هذا. ايه ما رح اورجيك بزازي بس بدي اعمل لك هذا. يعني هذا عمل. ولما فتنا على السهرة ايه لقيته تحت الطاولة. أنا حلفت لك. شو عم يعمل تحت الطاولة؟ عم يلحس. بيلعب لك في تحت الطاولة؟ أنا سكرانة وما بتعرفني أنا بس أشرب. يعني استفدت منه لأنه قصير. يعني أنا ماني أماني بتشرب قنينتين وما بتسكر، لا. والقصير لما يقعد على جنبك، القصير لما بيقعد على جنبك بعطسك أسرع من الطويل. عيسى هلا هيدا شاي. ايه. أنا شربني لهون بتاخدني محملة لعندك على الأوتيل، على الفيلا، على القصر اللي بدك إياه. عنياكي دغري يعني. ما بعرف شيء. يعني دغري عنياكي. ما بعرف شيء. حلو. بس رجعني لو سمحت، رجعني بكيلوتي. أي شيء لابسه عليكي بس. مش يعني ما تاخذ الكيلوت، في منهم بيحبوا يشمشموه. شي مرة صايرة معك شمشموا لك كيلوتك؟ شو بيستفيد منها بشمشموا يعني؟ بيحب يشمشموا. هات لنشوف نحن بول اللي بيحب يشمشم أحمر والأزرق لا. هات لنشوف اللي بيحب يشمشم أحمر والأزرق، كيلوتات الصبايا. القيادة هلا والله بالجمال. والأزرق لا، كيلوتات الصبايا. بيحبوا يشمشموا الصنصنة يعني والقصص. لا ليش يمكن أنا حاطة الأحمر اللي بيحب يشمشم كلتين الصبايا والأزرق لا. لنشوف. والله عندك عالم بيشمشموا. خلوت حبيبي بيحبوا يشمشموا. طب شو بيستفيدوا من الشمشمة؟ اكتبوا لنا انتم شو بتستفيدوا من الشمشمة، اعطونا رايكم بالكومنتات شو بتستفيدوا من الشمشمة كلسونة للوحدة. شو بيستفيدوا؟ ما بعرف، نحن عم نسال رايهم، كل واحد عنده فتش. شو فتشك انت؟ شو فتش تبعولك؟ شو بتستفيد؟ اتفتش انت بتحب انت sorry بتحب الاجرين؟ لا ما بحبها. شو شمشم الاجرين يعني؟ بهمك اذا وحده حاطه مناكير vernis باجريها، طلاء اظافر، بهمك؟ حسب الوحدة يعني. شمشم لك كلسونه هلا بركي ريحتها صنصنه. انا عم بسالك سؤال، انت بهمك اذا شفت بنت؟ عم اكتبوا لنا بالكومنتات ليش بتحب تشمشم؟ ما نشوف نحن ليش بحبوا يشمشموا. انت باول مقابله بالبنت بهمك تشوف اجريها حاطه مناكير ولا لا؟ انا بحب الاجرين، انا بحب اتفرج على اجرين الوحدة. اذا اصابع اجريها جاي طويل قصير طويل قصير، بقرف مني، مش بقرف مني بنيكا، بس بلا ضب اجريك، خليها لبسها كلسات. طيب عيسى. ايه بدي اورجيك شغله. ايه شو هي؟ شو رايك؟ اصابع اجريك؟ لا هلا اصابع اجريك جايين متناسقين، يعني اصابع مليح حلوين. قد بعض ولا لا؟ لا قد بعض. خلينا ناخذ رايهم. اذا عجبوكم اصابع اجري لدلال احمر وازرق لا، لنشوف من عجبها لدلال، من بيحب يمصمص لها اصابع اجري لدلال. لنشوف نحن اذا حبيتوا اصابع اجري. قرب الكاميرا على اصابع اجريك، هلا ببين كسك، ما تطلعي كسك. ايه شو رايكم باصابع اجري، حلوين ولا؟ هلا منهم قالوا ايه ومنهم قالوا لا. لا كلهم بيقولوا ايه. ما بعرف هلا هذا اللي بيقول لا شو يعني، بيقول نسوين، هول مغيرانين منك نسوين. لا هيدول اكيد الواط. اللي بيقولوا اللوطي بيغار منك كمان؟ اكيد، ما كل الواط بتغار مني. لا بيغار منك اللوطي؟ لوطي واحد ما بينتك بطيزه ما بيغار مني. معقولة؟ يعني انت قلت الازرق الواط هول. يعني لوطي يعني غيران منا، شو بدنا نقول لك يعني ما بعرف. ما بعرف، لوطي يعني. حلو. هلا قولي لي شو ليه شو شو اكثر شيء الشباب عندهم فتوشه غير الشمشمة الكلاسين؟ اخر وحده عيسى اذا بعد الساعة البطاطا شيليها من عرفتيني؟ بطاطا بطاطا ايه. اذا بعد اكلت ضربني كف على تمي عيسى، الله يخليك انا عم بعمل دايت. انت شكلك لانك شرباني اكثر من اللزوم الشاي وضرب فيك. فتح نفسك، فتحت نفسك كرمال هيك. بس ضعفانه. هذا بكيني؟ لا هيدي بلوزة وتنوره. هذا فكرته بكيني يعني للبحر. بس عيسى اذا قمت وورجتك التنوره ما تقلي مبينة تيزك من ورا. انت بتعرف تيزي بومبي و Brazilian يعني. يعني مبينة تيزك، تيزك نظام يعني. عيسى اذا وقفت الفلقه الطيز بتبين. بتهيجك؟ بتهيج يعني؟ اكيد. هلا شو لازم الصبايا يعملوا دلال؟ اوريك شنو يا عتيبي؟ اوريك شنو؟ هديه مداز انت وجهك. شو بدي الترجمة؟ ولا شيء. بتتفرج علي على طيزك؟ حلو. كبسونا كبسوني. هيدا منيح للدايت. كساخت الدايت عرفتيني، ساعة شوكولاتة ساعة بطاطا. والله عندي مشوار، بطلع على البنك يا دلال، عندي مشوار على البنك هلا. كنت بدي اقول لك شغله، ليش انستغرام.